اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نمشيو لابليكاسيون 2 روبو إريك 3. دونك غادي نمشيو لهاد لابليكاسيون 2 في البروميير كور اللي هو جيومتري فيكتوريال رابيل ماتيماتيك. Donc, غادي نمشيو نديرو هاد l'application. On s'intéresse uniquement aux deux axes, épaules et coude d'un robot Eric 3. Donc, هذا c'est un robot كما كتشوفوا في لا رياليتي. شوفوا كيفاش داير، راه هنا عنده اليد ديالو وهادو سون دي برا. ها هي سميتو اريك 3. هنا لاحظوا كاينه واحد نسميوها شنو ارتيكولاسيون ولا ما عرفتش. المهم غادي نشوفوها بلي سي اون ليزون بيفو. سي اون ليزون بيفو هادي، يعني شنو كدير بيفو؟ يعني كدير لا روتاسيون ديال هاد الجوج مع الواحد، كتجمع يعني الجوج مع الواحد مجموع في واحد البلا، مجموع هنايا. شنو هو فين اش كيتسمى هذيك اللي مجموع فيها؟ هي بيفو. غادي نشوفوا من بعد بلي انها سي لا ليزون بيفو. دونك ما بين الجوج والواحد كاينه واحد ليزون بيفو، وما بين الباتي يعني بحال نقولوا هذا هو يعني لو سول مع الان يعني الزيرو، تعتبر هذا الزيرو مع الان. شنو كاين عاوتاني une autre liaison pivot. Donc afin de simplifier notre étude et de faire apparaître plus clairement les informations que nous intéressons, distance entre les points mouvement relatifs entre les bases. Nous allons travailler sur une version schématisée du robot. On parle d'une schéma cinématique du système. Donc شنو هي الشيما cinématique du système؟ حتى هي غادي نشوفوها من بعد. هي هادي، هي لا ريبريزونطاسيون ديال، هي لا ريبريزونطاسيون، هي هاد لا ريبريزونطاسيون. هاد لا ريبريزونطاسيون كتسمى شيما سينماتيك. دونك غادي نشوفوها من بعد، ولكن غير هادي يعني غادي نعطيكم غير معلومات عليها. دونك شوفوا معايا الشكل، شوفوا لا رياليتي ونشوفوا نشوفوا يعني في لا رياليتي ونشوفوا في هاد الشيما، في هاد الشيما سينماتيك. دونك لاحظوا بلي ان هاد البغا هادي ياك، هادي سميناها دو ياك، ها هي هادي، هي هادي سي بغا دو. بالنسبة لأن هي هادي، هاد البغا ان هي هادي صافي. دونك هنا لي بيس ميكانيك، هاد البغا ان هادو بغا دو كيتسماو دي بيس ميكانيك، وهاد الزيرو كيتسماو دي بيس ميكانيك. لي بيس ميكانيك في الشيما سينيماتيك ils sont représentés par des traits. عقلوا عليها، هادي قاعدة خذوها عندكم. لي بيس ميكانيك في الشيما سينيماتيك غادي نشوفوا هادشي من بعد، ولكن معليش ناخدو فكرة. لي البيس ميكانيك هادي كتسمى بيس ميكانيك، هادي بيس ميكانيك، هادي pièces mécaniques. Les pièces mécaniques dans le schéma cinématique, ils sont représentés par des traits. C'est-à-dire هذا c'est une pièce mécanique. بالنسبة ليا شنو كتعتبر pièce mécanique؟ هي هادي، هي هادي. هاد لو 1، هاد لو 1 c'est une pièce mécanique، هي هادي كاملة. لاحظوا معايا شنو هي هاد الدويرة هادي. هاد الدويرة هي هاديك، هادي اللي قلنا كاينه هنا، هي ديك لا ليزون اللي كتلي البيس ميكانيك الجوجه مع البيس ميكانيك الاولى. شنو هي هاد لا ليزون؟ هاد لا ليزون كدير لي اون روتاسيون دو 2 ديال ال 1، الروتاسيون دو 2 بارابور ا 1 صافي. شنو هاد لا ليزون كتسمى اون ليزون بيفو. غادي نشوفوا بيان سور الكور ديال لي ليزون، ولكن ما بين 2 والان شنو كاين اون ليزون. هاد لا ليزون كان ريبريزونطيوها باغ الشيما ديالها. هادي راها سي اون ريبريزونطاسيون، راه ليزون بيفو هي في الحقيقه وكنشوف مع في هاد لو سونس، يعني نشوفوا منا، نشوفوا بالجنب، يعني نشوفوا في هاد كيما رحنا نشوفوا دابا. شنو كنشوفوا كيما كي رحنا نشوفوا دابا؟ شنو كنشوفوا دويره،
ولكن لو كان نجي نشوف منه نجي نشوف من هاد لو سونس هذا غادي تبان لي دايره بحال هكذا بحال ان سيلندر بحال ان سيلندر وفيه واحد لاكس هكذا واحد لاكس هذا لاكس كنقولوا له هذاك هو لاكس ديال بيفو دونك هذا هو لاكس دونك راه بحال اللي خارج عندي لاكس ياك ولكن كان نجي نشوف منها غادي نلقى بحال هكذا ان سيلندر لاحظوا بلي انه دابا كنشوف هكذا دويره ولكن لو كان نجي نشوف من هاد الجهه غادي نلقى شنو غادي نلقى سيلندر دونك ما بين لا بيس ميكانيك دونك نتوما نقولوا ما عطاوناش هذا الشكل هذا ما عطاوناش لا رياليتي ولكن عطاونا هذا الشيما سينيماتيك وقال لك ديال الشيما سينيماتيك ديال ان سيستيم دونك هذه شنو غادي تريبريزونتي لي سي اون بيس ميكانيك لحقاش قلنا في الشيما سينيماتيك بيس ميكانيك est représentée par quoi par une droite ياك وهذه c'est une liaison mécanique liaison علاش قلنا liaison لحقاش غادي دير لي يعني غادي دير liaison mécanique عندي هنا جوج ديال المصطلحات راني كنقولهم نكتبوهم علاش لا liaison mécanique و pièce mécanique liaison mécanique ou pièce mécanique قلنا هذه هي لا بيس ميكانيك وهذه بيس ميكانيك دو بيس ميكانيك خاص تكون اوبليغاتوارمون خاص تكون واحد لا ليزون فهمنا ولا ما فهمناش نعاود دو بيس ميكانيك كيما بغاو يكونوا هاد لي بيس وحده منا خاص يكون في اللي كتربط بيناتهم شنو هي c'est une liaison mécanique يعني entre deux pièces mécaniques هذه واحد البيس ميكانيك وهذه واحد البيس ميكانيك خاص بيناتهم شنو خاص بيناتهم liaison mécanique دونك نفوتو هذه سي الان لاحظوا معايا الان شنو هو الان c'est une pièce mécanique bien sûr ما بين الان والباتي هذا كيتسمى الباتي شنو هو الباتي هو بحال شي حاجه فيكس شي حاجه اللي ما غاديش تتحرك يعني هذا ما غاديش يتحرك الزيرو راه ما غاديش يتحرك ولاحظوا بلي هنايا فهاد شوفوا لي فيس اللي راهم يعني هذه نقولوا هذه الطبله ياك شوفوا راهم رابطين هذا رابطينه مع الطبله يعني ما غاديش يتحرك ولكن هذا وهذا غادي يتحركوا بيان سور هذا الشيء غادي يتحرك ولكن هاد يعني سميناه الزيرو مع الان ما غادي الزيرو ما غاديش يتحرك ودونك مع الان واش يتحرك ولا ما يتحرك شويه يتحرك علاش راه بينه وبين الزيرو اون ليزون شنو هي هاد لا ليزون هي لا ليزون بيفو عاوتاني اون ليزون دونك شنو عندي هنايا في هاد لو سيستيم فيه شحال من بيس ميكانيك 1 2 3 بيس ميكانيك داكوغ وشحال من ليزون عندي 2 ليزون فراها كاينه وحده في البوين ا وهي ليزون بيفو غادي نشوفوا في الكور الجاوج هاد لا نوسيون ديال لي ليزون عاوتاني هاد الكور مهم بزاف في الاس اي هنايا هذه هي لا ليزون 1 وبالنسبه اونتر 1 و 0 راه كاينه واحد لوطخ ليزون في الاو شنو هي كذلك سي ليزون بيفو نعاود نقول بلي ان في هاد كي راني نشوف دابا الصوره كنشوف دويره هي اللي راها مريبريزونطيه هنايا وكنجي نشوف منها من الجنب شنو غادي نشوف ان سيلندر هي هذه لا ليزون بيفو دونك نمشيو دابا للاسئله ديالنا واللي عندها علاقه مع هاد الدرس اللي رحنا اللي قريناه دونك R0 هو لو روبير ليي او باتي 0 واحد الحاجه بغيت نقولها واحد الملاحظه مهمه بغيت نقولها هو ان بيس ميكانيك حنا البيس ميكانيك شنو شاك بيس ميكانيك غادي ناسوسيو لها واحد الروبير في بلاصه ما نيتيديو البيس يعني كيفاش كتخدم ولا كيفاش كديبلاصا البيس كنشوفو تو سامبلومون غير كيفاش كيديبلاصا داك لو روبير اللي اسوسيي لديك لا بيس نعاود دابا عندي واحد هنايا عندي هنايا شنو عندي دي بيس ميكانيك ياك قلنا الزيرو سي اون بيس ميكانيك الان بيس ميكانيك و2 سي اون بيس ميكانيك حنايا باش نديرو ليتود ديال هاد لي بيس ميكانيك يعني كيفاش غادي الموفمون ديالهم مثلا ولا سي با مو كان اسوسيو لهم ان فيكتور كان اسوسيو لهم عفوا ان روبير
chaque pièce mécanique ناسوسيو لها واحد لو روبير. واش نبقاو نديرو ليتود ديال لي روبير ماشي ليتود ديال لي بيس. يعني في بلاصه ما نيتوديو بيس كان ايتوديو لو روبير اسوسيي ليها، وداك ليتود ديال الروبير اسوسيي ليها يعطينا الفكره. فهو اصلا كيكون بحال اللي كنقولوا كنربطوه مع البيس، بحال اللي نقبضوا شي حاجه هنايا وشي حاجه ونربطوها هنايا ياك، وناخذوا شي حاجه ونربطوها هنا، وناخذوا شي حاجه ونربطوها هنا. نعتبروا باللي ان هذا سي ان روبير ياك. باغ اكزومبل غادي ناخذ واحد لو روبير هنا، وناخذ واحد لو روبير هنا، ناخذ واحد لو روبير هنا. دونك ليتود ديالي فين غادي تبقى تمشي؟ غادي تبقى تيتودي غير لو روبير، ماشي سوق انا في هاد لا بيس وماشي سوقي في هاد لا بيس. اين فوا كنهضر على هاد لو روبير كنعرف بلي عندنا هاد لو روبير اسوسي لهاد لا بيس، وهاد لو روبير اسوسي لهاد لا بيس، وهاد الروبير اسوسي لهاد لا بيس. نتمنى تكونوا فهمتوني شنو بغيت نقول من هاد، شنو بغيت نقول من هاد الهضره. الا ما فهمتوش شنو كنقول قولوا لي راه حنا ما فهمناش باش نعاود نشرح بطريقه اخرى. دونك لاحظوا ليي هاد كلمه ليي هي اللي راني كنشرحها. كان من الصباح وانا نشرح كلمه شنو هي ليي. يعني خدينا ار 0 اللي هو عباره عنده لوريجين، ان روبير عنده لوريجين و لا باز ديالو كي اورتونورمي ديريكت x0 y0 z est un repère lié au bâti 0. دونك الباتي 0 لاحظوا بلي ان هاد الزيرو يعني درنا له واحد لو روبير سميناه r0، سميناه r0. وخدينا عاوتاني soit R1 O X1 Y1 Z R2 A X2 Y2 Z, deux repères liés respectivement au bras 1 et 2. شتو عاوتاني خدينا واحد لو روبير R1 ليناه ل 1 وخدينا واحد لو روبير R2 درنا له لا ليناه ل B. ليي هاد ليي هي اللي كنت كنشرحها. قلت بلي ان ليي يعني شاك بيس ميكانيك كان نربطوها بان روبير. دونك بلاص ما نديرو ليتود على هذيك لا بيس، يعني بحال كنقولوا هذا واحد الشخص ياك هذا واحد الشخص راه كيتمشى فين كيتمشى فوق الارض ياك. دونك كاين روبير تيرستر وبغينا نديرو نشوفوا هذا الشخص واش غادي يمشي على اليمين ولا يمشي على اليسار ولا شنو. كنديروا له كنجيو كناخذوه نربطوه مع واحد المعلم، وفي بلاصه ما نشوفوا الشخص كنشوفوا غير داك المعلم كيفاش غادي يدير، واش غادي يمشي منا ولا غادي يطلع الفوق ولا غادي يهبط لتحت ولا غادي يدور على اليمين ولا غادي يدور على اليسار. وكنقولوا باللي ان داك الشخص نفس الموفمون غادي يديروا. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش بيان سور راه كاين البلاصه ديال لي كومونتير صيفطوا ونشرح لكم مزيان. دونك les deux bras 1 et 2 du robot se déplacent dans le plan x0 y0. هاد الجمله عاوتاني مهمه. يعني شنو كيقصد بها؟ كيقول لي بلي ان لو بروبليم ديالك est plane. شنو كيقصد بها؟ شنو كنقصد بها بلان؟ سيتادير ليتود ديالي فين غادي نديرها؟ غادي نديرها غير سور لو بلان، وراه سهل عليا، راه نقص عليا لو تروازيام بارامتر اللي هو ليسباس. يعني ما بقيتش نخدم في السباس، راني كنخدم غير فين؟ في لو طون، كنخدم غير في لو طون. دونك البرا 2 en mouvement de rotation d'axe AZ par rapport au bras 1. عاوتاني هاد الجمله مهمه. كيقول لك بلي ان لو برا 2 راه en mouvement de rotation. شوف معايا d'axe AZ par rapport au bras 1. On pose au 1 هادي بيتا l'extrémité B au bras tel que. D'accord. وعاوتاني le bras 1 en mouvement de rotation par rapport au bâti 0 du repère alpha. Donc شنو كيقول لي هنايا؟ كيقول لي بلي ان لو بغا 1 بيان سور غادي يكون موفمون دو روتاسيون. علاش؟ لان اصلا راه كاينه واحد ليزون بيفو. يعني غير نشوف ليزون بيفو راني كنهضر باللي راه عندي شنو عندي ان موفمون دو روتاسيون. بيان سور غير تشوفوا هاد لا ليزون
بيفو عرفوا باللي غادي بيان سور يكون عندكم روتاسيون. واحد الملاحظه اخرى، شحال عندنا بيس ميكانيك؟ عندنا واحد جوج ثلاثه، دونك شحال غادي يكون مغبر؟ ثلاثه. نعم، اذا غادي يكونوا ثلاثه لي روبير puisque c'est des liaisons pivot غادي يكون des mouvements de rotation de 1 par rapport à 0 et de 2 par rapport à 1 et de 2 par rapport à 1. Est-ce qu'il y a oui, c'est le 2 par rapport à 1. Donc l'extrémité B du bras 2 est telle que AB égale BX2. Donc إلا بغيتو تتبعوا معايا راه كاين لتحت هاد l'exercice، خذوه وشوفوا بيان سور، حاولوا انكم توقفوا الفيديو وخدموا لي كيستيون وعاد شوفوا تصحيح. دونك هنا la question 1: réaliser les figures planes illustrant les deux paramètres d'orientation alpha et bêta. دونك بالنسبه لهاد لا كيستيون هادي نقولوا مثلا نهار الكونكور، نهار السي ان سي ولا نهار السي سي بي ولا نهار السونترال ولا نهار المين ولا جو سي با، ما عطاكمش هاد لا كيستيون وعطاكم ان بروبليم بحال هذا، بيان سور انت غادي تزيدها من راسك، ولكن فين غادي ديرها؟ غادي ديرها في الوسخ ضروري. الا كان عندك الا كان اصلا عندك البروبليم بلان، راه ضروري خصك ديرها، راه في كلتا الحالتين دير هاد الفيغور بلان. يعني هاد الكيستيون، يعني هذه ما كتعتبرش كيستيون، هذه في الوسخ ديالك. الا ما كانتش كيستيون في الوسخ ديالك ضروري ما دير هاد الفيغور بلان، لانه هما اللي كيسهلوا عليك. بالنسبه لي يسهلوا عليك لا ديريفاسيون، يسهلوا عليك كتشوف الشكل هنا باغ اكزومبل 3 دي. لو كان 3 دي ما غاديش يبان مزيان، كنبقاو نخدموا غير في البلان 2 دي وكنشوفوا يعني كيفاش راه السيستم خدام. باغ اكزومبل هذا راه باين كومون سا مارش، مي بارفوا كاين دي سيستم اللي معقدين في الفونكسيونمون ديالهم. دونك الا ما درتش لي فيغور بلان غادي تلقى مشاكل. دونك حنا غادي نديرو لي فيغور بلان، غادي نرجع tout simplement الطريقه كيفاش كنديرو لي فيغور بلان. دونك غادي ناخذ هنايا question Q1. Donc les figures planes. Donc قلنا عندي لو روبير R0. هذه هي الطريقة، يعني إلا بغينا نحاولوا أننا نفهموا. هذه في الوسخ ديروها. عاد نمشي الريداكسيون. R1 عندي لو روبير R2. دونك ما بين R1 و R2 راه كاين ان موفمون دو روتاسيون سويفون الفا و سويفون لاكس زد. راه في لابليكاسيون 1 راني شرح مزيان هاد لا ميثود هادي وهاد الطريقه. بالنسبه ل R2 و R1 بيان سور كتجبدوا هادشي منين؟ كتجبدوه من لي فراز اللي كيكونوا عاطينكم هنايا. شوف لو بغا 1 اي ان موفمون دو روتاسيون داكس او زد. بيان سور لو بغا 1 راه ليا من لو روبير R1، ها هو R1 par rapport à R0 كاينه شنو؟ mouvement de rotation suivant quoi? Suivant Z, ça fait. Ou R2 par rapport à 1 c'est un mouvement de rotation aussi, c'est un mouvement de rotation d'angle bêta et d'axe Z. Donc on peut représenter à partir هاد الشيما اللي درت نقدر نخرج تو سامبلومون نخرج هاد لي فيغور بلان. يعني شنو غادي نمشي ندير دابا؟ x0 شنو عندي؟ y0 و z ياك، وعندي x1 y1 و z. عندي هادو هما لي باز اللي عندي. دونك شنو غادي ندير؟ z0 z هو الاخر. لورينتاسيون بوزيتيف كتعطيني بلي ان x هو اللي غادي يجي في لابسيس x0. دونك y0 اوتوماتيكمون غادي يجي بيربونديكولار عليه، صافي x0 y0. دونك بالنسبه ل x1 و y1 غادي يجي comme ça avec un angle
ديال من ديال الفا الانجل ديال الفا. لا ميم شوز حاولوا انكم ديروا هنايا بالنسبه للروبير غادي يجي لا ميم شوز. شنو غادي يجي هنايا؟ بيان سور غادي يجي x1 y1 x2 perpendiculaire y2 شنو غادي تكون هنايا؟ l'angle bêta l'angle bêta. toujours خصكم تفيريفيو بلي ان هاد لا باز ديالكم اي ديريكت. يعني سي كوا ديريكت باش ما توقعوش في ديك الموا باش ما تشوفوا اكس ايغريك زد راها خارجه وهذا هو الديريكت. لو ترييت خصو يكون ديريكت. لا ميم شوز هنا زد راها خارجه. هادي زد راها خارجه وهادي اللي كتكون مربع و سيتادير زد راها داخله. سيتادير زد راها داخله. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لا بروميير كيسيون. La première question, donc la deuxième question, déterminer OB. لاحظوا OB في الشكل ها O ها B. شنو خصني ندخل A par la relation de Scholl. Donc la question 2, OB égale OA plus AB. OA عطاوهاني. شنو هي OA؟ OA هي AX1 plus AB هي BX2. Bien sûr, donc ce sont des constantes OB. Simplement هكذا. La question 3, c'est calculer la norme de OB, c'est-à-dire on veut calculer la norme. شنو قلنا la remarque في l'application 1 اللي شاف l'application 1 خصكم ديروا attention نعاودها ماشي مشكل. l'attention شنو هو pour calculer la norme خص يكونوا dans même base. تكون عندي même base. وي واحد غادي يسولني يقول لي انا درت يخرجوا مثلا في الكونكور ويقول له انا ودي خصك تردها لا باز يعني x 0 y 0 z 0. واحد يقول له لا راه خصك تردها لا باز x 1 y 1 z 1. واحد يقول لا صاحبي راه خصك تردها x 2 y 2 z 2. راه كل شيء عندهم صحيح. المهم شنو هو لا كونديسيون؟ هو انها تكون ميم باز. غير صافي هذه هي ميم باز ماشي مشكل. شوفوا اللي قريبه سهله. باغ اكزومبل هنا شنو x1 مع x2 دونك x2 مثلا نحولوها صافي. دونك شنو غادي تعطينا هذه او بي كتعطينا ax1 ما نخدش فيها و x2 غادي نردها لمن x1 سيتادير شنو كتساوي x2. دونك نحتاج هادي باش ندير. دونك x2 اللي مازال ما تعلمش يعني يخف هاد الاخر خصو يتعلم يخف واللي ما عرفش ولا يعاود يصيفط ليا من ميساج باش نعاود نشرح ولا نشوفوا كي نديروا باش نعاودوا نشرحوا نفهموا ان شاء الله مزيان هاد المساله. دونك هنايا x2 شنو كتساوي؟ وي x2 شنو كتساوي؟ سي ان كوس بيتا suivant x1 plus un sinus bêta suivant quoi? Suivant y1. Suivant y1. Donc OB شنو كيساوي؟ A x1 plus B cos bêta x1 plus B sinus bêta y1. Donc OB شنو كتساوي؟ كتساوي A plus B cosinus bêta
x1 plus b sinus bêta y1. b sinus bêta y1. Ça fait plus b sinus bêta y1. Donc il y a OB, donc je peux calculer la norme. C'est quoi la norme OB? C'est égal à la racine de a plus b cosinus bêta tout au carré plus b sinus bêta le tout au carré. Donc il y a là la norme d'IL OB. On passe pour la question 3. La question 3. Donc la question 3 تعني مجموعة من les calculs des produits vectoriels. غادي ناخذ par exemple le premier x0 vectoriel x1. x0 vectoriel x1. إلا كانوا بحال هنا مثلا les mêmes. يعني لاحظوا معايا x0 مع vectoriel x1. غادي نحتاج هادي نحتاجو هادي باش نشوفو. دونك ها x0 ها x1 شنو؟ واش سي ان سينوس ولا سي ان كوسينوس؟ bien sûr c'est un sinus. علاش سي ان سينوس؟ لانه شوفوا x مع الاكس يعني راهم بحال بحال، يعني راه بحال بحال، يعني خص سينوس ماشي باغ اكزومبل. هادي استيوس ما باغ كالكول تقدر ديرها باغ كالكول وكي غادي تضيع شويه د الوقت. دونك هنا بويسكو سي اكس سي ان سينوس يبقى لي غير لوريونطاسيون x0 فيكتوريال x1. ديروا تيغبوشون شوفوا شنو غادي يصرى. x0 فيكتوريال x1 هاي x0 vectoriel x1. Donc tu vois le sens. واش راه حنا كنسدو ولا كنحلو القرعه؟ خذوا قرعه وقولوا لنا واش كنحلو ولا كنسدو. كي ناخذ قرعه بحال هكا شنو كندير؟ نعم اذا راني كنحل ياك كنحل ماشي كنسد. سيتادير راه سونس بوزيتيف يعني بلس. يعني هنا شنو غادي يولي لي؟ هنايا بلس. وقلنا بويسكو سي ان سينوس سي سينوس ديال من؟ سينوس الفا suivant quoi؟ suivant هذاك لاكس اللي خارج به. دونك ناخدو un autre x0 هنا مثلا x2. هنا مثلا في هذه الحاله واش نقدروا نديروا ديك الطريقه؟ لا. علاش؟ لان ما عنديش في مين فيغور بلان. لو كان تيجي تشوف معايا شوفوا x0 x2 واش كاينه في مين فيغور بلان؟ نو ما كايناش مجموعه. دونك ما نقدش ندير هاد الطريقه. فوقاش نقد نديرها غير ملي يكونوا دون الميم فيغور بلان. دون فيغور بلان نقد نديرها، ما كانتش دون فيغور بلان ما نقدش نديرها. دونك غادي ناخذ هنايا x0 فيكتوريال x2. شنو خصني ندير؟ خصني وحده نرجعها فونكسيون د لوطر. هنايا x0 غادي نخليها و x2 نرجعها اون فونكسيون د x1. لو كان ترجعوا معايا راه كنا رجعناها ياك، كنا خدينا x2 شنو هي؟ هي كوسينوس بيتا x1 بلس سينوس بيتا x2 ياك. كنا شفناها في لا كيسيون اللي قبل. كوسينوس بيتا suivant x1 plus sinus bêta y1. ونديرو bien sûr le produit. هنايا شنو يعطيك؟ cos bêta d'après la première question x0 vectoriel x1 شنو هي sinus alpha suivant z ياك. تفاهمين على هذه؟ plus
x0 sinus bêta y1 شنو كتعطيني هادي وي هنايا دونك هنا شنو غادي يعطينا ان sinus bêta fois quoi fois un cosinus alpha شنو z donc c'est un cos bêta sinus alpha plus un sinus alpha sinus bêta cos alpha suivant z. Donc بالنسبة للآخرين c'est la même chose. il reste غير واحد كانوا قالوا لنا soit w نرجع للتمرين soit w un vecteur unitaire de la droite au b tel que x0 oméga égale petit delta déterminé etc. donc خدينا واحد le vecteur unitaire هنايا خدينا un vecteur unitaire سميناه w بغينا نكالكوليو par exemple x1 vectoriel w شنو خصنا نديرو x1 vectoriel w x1 vectoriel w يعني كيفاش غادي ندير x1 vectoriel w دونك نشوف بعدا شنو هي w نريبريزونطيها في فيغور بلان فراه لاحظوا بلي ان ما بين x0 و اوميغا x0 اوميغا لاحظوا بلي انها ها الفا ها بيتا دونك ما بين x0 من هنا حتى لهنا هي الفا بلس بيتا يعني شنو هي هاد بوتي دلتا راه هي الفا بلس بيتا هي الفا بلس بيتا دونك نقدر نكالكولي بارتير ديال وي نقدر ندير فيغور بلان يعني هنايا شنو ندير هنايا x0 وهنا ندير بيان سور شنو هادي هي اوميغا وهنا هادي شنو هي هاديك بوتي دلتا وهنا y0 ونكالكولي عادي يعني x1 فيكتوريال شنو هي اوميغا هي كوس ولا oui c'est un cos petit delta suivant x0 plus sinus petit delta y0 donc وننشر هنايا وي هنايا x1 رجعها x1 راني كنت رجعتها يعني شنو تعطيني هذه كوسينوس بيتا جو بونس ياك x1 لا x1 oui c'est un cosinus alpha c'est un cosinus alpha suivant quoi x0 plus sinus alpha suivant y0 vectoriel cos delta x0 plus sinus delta y0 ونشر puisque le produit vectoriel est distributif donc نقدر ننشر bien sûr x0 هذا نو ما يعطينيش وي دونك نشروها شنو تعطينا هنايا هذا ما يعطيني والو هذا مع هذا x0 y0 شنو يعطيني سينوس ياك غير تاكدوا لي بلي ان x1 كتساوي داكشي x1 وي سي سا كتساوي داكشي شنو قلنا هنايا دونك هنايا هذا حساب ياك حساب ممكن تعرفوا تحسبوه هذا في هذا دونك هذا بالنسبه لاكس وي كوس هادي suivant quoi y0 هنايا x0 donc c'est moins هنا c'est moins هنا c'est moins sinus alpha oui suivant quoi هنا x ou يعني xy
suivant Z. Donc هذا هو bien sûr تقدروا ترomplacer هذا ترomplacer par alpha plus bêta ياك وديروا داك الكوس ديال الفا بلس بيتا يعني يعطيك كوسيسي ولا وتحسبوا تزيدوا تكالكوليو. اذا هذا هو التمرين او لابليكاسيون نيميرو 2 في البريمير كور. كنشكركم على المتابعه. الا كاين شي مشكله في شي حاجه ولا ما فهمتوش شي حاجه ولا صيفطوه في لي كومونتير. ديروا جيم الا عجبكم الفيديو وديروا ابوني باش يوصلكم الجديد. اشكركم على المتابعه والله يوفق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.